أخت الموهوبة تبارك الله وفاء أول حلاقة سعودية. ما شاء الله ما شاء الله. عشان أطور من معلوماتي زيادة كنت أتابع اليوتيوب كثير. ما شاء الله. مقاطع حلاقة وأشياء كذا عشان الحلاقة ترى شيء يتجدد كل سنة. نفتخر ونفرح مثل هالموهبة. أنا ما جيت من القصيم إلا لمثل هالمواهب اللي تستحق الله أنك تصورها. ورمز للسعودية وفخر للسعودية. والله أنا حابة كل بنت سعودية أو شاب سعودي اعتمد على نفسك واشتغل.